الامر. يعني السيد اللي كان باغي يتزوج كان يبحث عليك ويتنقب بعدك، فوصلته العبرة عليك وماضيك الاسود الموسخ، فانت يا قحبتي جئتي وخبرتيه على نفسك. انا عمري ما شفت واحد باغي نتزوج به ولا ندير فوق trois. يا سكان المملكة، خبر هام، اللي يسمع اسمع واللي ما سمعش الله لا سمع. لما نحط لهم سلاحي يقولوا طاحوا لها. لما نحط سلاحي يقولوا طاحوا لها سيسو. اللي عندها مريولها يا اللي ما تقليشه، يا قلشيه يا سكريه يا عنقيه، عندك شفتيه تحتك. وحدي ولا liberté désactivée حنانتي، قلبي ندير له nettoyage بالتحواس و les voyages. هاي la liberté morale طلع لي moral. célibataire en couple كاع ما نسحقهاش. ايا وراهو célibataire. allô allô، نقعد célibataire pas de confiance في الرجال، وهاد قطع يجيبه مصروف نهار. ما فيش وزي المحلات. عينهم ليا هاي خلوني خلوهم هاي قيلوا. باغي تاخذيني مرة ولا كاع هادو انا بلاص، ما تقوليش تبعي راول. حوشي عندك عقلية تاع خرايه. A few moments later. ما رايحاش تهديني مدام، انا ما نتهددش. على بالكي بلي هاد l'histoire déjà صارت لي en 2016، ودرك يوصلوا لك الشكاكميه تاوعك، الشكام الكلب اللي رسلتيه له، صرات لي même histoire. عرفت واحد كنت صغيرة دار لي même histoire، طلق لي les photos، ماشي même pas des vidéos، كان غير الفيسبوك، طلق les photos. تعرفي وين تطلقهم؟ في رمضان، طلقهم لي في رمضان. 48 ولاية قبل ما تولي 58 ولاية. شفت روحك تعايرني ومن بعد تضحك معايا يا المهبول. صحاب الامريكان، صحاب الامريكان. ودوك تقولي لي بلي راني مع maman téléphone. شفتو كي مهبول مريض، شفتو مظاهر الخداعه. ادوا العبرة يا بنات، هذا pour les filles. شوفوا المهبول، انا اللي كنت معاه كنت مع مية، بغيت مهبول يا ناس، بغيت مهبول يا ناس. لي ديفيكولتي ركبت في تحط لك les vidéos تاع قاده، تاع ال couloir، تاع الكوزينة، وتاع سبانشيتش مرة من قدام. واش رايك؟ مش تهديد، امر. يعني السيد اللي كان باغي يتزوجك كان يبحث عليك ويتنقب بعدك، فوصلته الهضرة عليك وماضيك الاسود الموسخ، فانت يا قحباتي جئتي وخبرتيه على نفسك. انا عمري ما شفت واحد باغي نتزوج به نقول ندير plan à trois. ça y est يلا ارفد انت وهو قلمك ملونة وطيروا من عندي. يلا. وريتهم لك، هبلت عليهم oui، هبلت عليهم oui. Toi et la psychologue, je vous emmerde. داعيني شفتوهم؟ شافوهم شافوهم، écarte-toi écarte-toi، شافوهم. البنات ما تقولوش زوايزكم. T'es pas un homme. شوفي بنتي فهموا درك من تاريخ اليوم انتم في جهة وانا في جهة، نقعدوا سيدي كيما دوك اللي كاريين déjà تعود تسلكوا.